ناخذ هاد من اخرى، ياك؟ ارى ليا باش ما تلفش. Hello guys، تلقاو فيديو جديد. كيف ما شفتوا tout à l'heure، هبطنا الطريق، جينا للرباط. اليوم c'est mercredi، it's kids day، donc j'ai décidé انني نمشيو انا وازار للرباط، comme ça نديه le parc، mais aujourd'hui on va découvrir un nouveau parc ما عمرنا ما جينا ليه. Are you excited؟ Les parcs اللي كنمشيو ليهم عادة طلعوا لنا في راسنا، donc اليوم قلنا غادي نجربوا un nouveau parc هنايا في الرباط. على حسب les photos وداكشي بان ليا زوين، donc on va découvrir ça ensemble. هنا ندخلو ونشوف، je pense عندهم un parc à l'intérieur. Apparemment le parc il est ici. Ah ouais، le parc. Il est trop petit. اجي تشوف le parc ايش. Pour les bébés، regarde. Vraiment très petit. Ah waouh، شتي؟ C'est très petit. C'est pour les bébés. نشوف شحال فيك، وقف مزيان، regarde-moi. Waouh، 120. Je suis très fort. Bon، le parc كاين هنايا في هذا موموسو. Mais il est trop petit. Pour le prix، c'est 50 dirhams l'heure. Donc c'est cher، c'est trop. C'est vrai، c'est mignon، les couleurs، etc. Mais c'est trop petit. Royal Kids أحسن منه. 5 على 5، 3 3 على 4 7. ازار obsessed ب les musées، قال لك باغي يمشي لل musée. قلت ليها وراه هو musée. Oui، c'est la carte du Maroc. Ouais. Mickey Mouse, Mickey Mouse au Maroc. Et t'as vu؟ C'est une photo. Bonjour. نخرجوا نلعبوا فيها، صافي؟ يلا تنخرجوا، حتى يخرج. ملي تنخرجوا تنلعبوا، تنحطوش يدينا بحال هكا باش ما يضربناش هنا. C'est dangereux. تنديروهم الحلقة شتي تنخبيوه. C'est شتي؟ bon، مزيان. منين تسالي نلعبوها. مزيان، c'est bon. شكرا. شد احسن من الاخر، هذا هو اللي كنجيو ليه. شنو هنا؟ ها؟ هادي ما كنخاع. اه، اجي حط هنا، اجي حط هنا، اجي حط هنا، دير هنا. علاش دير مع الناس؟ كل واحد la case ديالو. Bon، finalement جينا لهاد ال Royal Park، هو اللي كنجيو ليه دائما، هو اللي كاين، هو اللي نسميو عليه parc، هو اللي كاين في المول كاروسيل. Mais sinon الاخر صراحة vraiment ديال الوليدات، نقول 3 سنين لتحت يعجبهم الحال، c'est contrôlable، داكشي اللي خاصهم. اما l'âge ديال الازار rien à voir، surtout pour le prix، 50 درهم l'heure، وما غاديش يستافد منها، غادي يدخل يخرج يقول لك يلاه نمشيو للاخر. Donc اللهم هذا راه كبير، فيه deux espaces وعاد فيه les jeux électroniques، احسن بزاف. كاين كافيتيريا كبيره، كاين بزاف ديال les options شنو ممكن تاكلو، des burgers، nuggets الوليدات صاري، menu enfant وخلاص الكبار ممكن تاكلو هنايا ولا ديروا un goûter ولا شي حاجه. المهم c'est agréable، vue sur mer en plus. الاخر مغموق، non، rien à voir، rien à voir. Les photos كانوا كيبينوه زوين بشكل وكبير وهذا، mais faut se méfier les photos sincèrement. نوريكم الجليسه فين جلست و la vue اللي عندي. هانتوما regarde، شي تشوف على la plage، surtout ملي كيكون le coucher de soleil كيكون المنظر زوين بزاف. خلاص الكافيتيريا هي هذه كيف ما كتشوفوا، هما les menus هنايا، pas mal de menus. كاين un espace هنايا وكاين خلاص هاد deuxième espace. ما بغيتش نصور حيت كاين الناس، mais vraiment c'est très grand. Il y a ma copine qui va me rejoindre tout à l'heure مع ولدها. Une bonne coïncidence parce que ça fait vraiment longtemps ما شفتهاش، شي I think أكثر من عام ونص I guess. هنايا انا لي واحد الحبوبه، هادشي علاش دايرة هاد ال patch هذا. واخا هاد ال patch، هاد النوع ديال ال patch راه غير زواق، ماشي هذاك اللي كيكون فيه salicylic acid، هذاك هو اللي مزيان، mais هذا هو اللي لقيتو دغيا دغيا قبل ما نخرج، donc درتو هنايا. كضرني شي شويه، ما مولف ما كينوض ليا حبيبات هنايا، pourtant ناضت ليا وحده ما عرفتش مناش، vraiment كضرني وكنحس بها كبيرة شي شويه. Tout à l'heure منين دخلت شنو سميتو موموسو، رشيت واحد جوج تريحات، وحده هنا في الاول عجباتني، من بردات ما عجباتنيش، وحده هنا في الاول ما عجباتنيش، دابا منين بردات حاجة وحده اللي تدور ليا في راسي، منين نخرج نمشي ناخذها، سميتها Pink شي حاجه. Toutes les façons منين ناخذها نوريها لكم. عرفتي فاش فكرتني؟ جاتني قريبه بزاف، ماشي كاع dupe ولكن قريبه بزاف من Dior Addict. Dior Addict اللي عارفه راه عارفه شنو هي ديك الريحه، واللي ما عارفاش هي الريحة ديال النقا par excellence، الريحة ديال النقا par excellence. راه ما يمكنش ديك الريحة شحال واعر واعرة، ديك الريحة زوينة بزاف. وهذه اللي شميت موموسو، I don't know شنو سميتو، كتشبه ليها، vraiment قريبه منها بزاف. Pour le prix je pense كانت دايرة شي 120 وقريعه فيها ما يدار، I think شي 60 ml غادي تكون فيها يمكن. Vraiment غير شيت وزدت، لان قلت لكم في الاول ما عجبتنيش، ولكن منين بردات دابا قلت لكم j'arrête pas à penser، كنقول عندك نمشي ننسى ما ندوش قبل ما نمشي ناخذها. عرفتي انا راه واحد اللصقه، ملي حاجة صافي كنديرها في بالي خصني ناخذها، راه خصني ناخذها. ديك اللعبة ديال لا واش محتاجه ليها ولا لا، لا ديك ال question كاع ما كنسولها. Non mais c'est vrai، c'est vrai ما محتاجاش ليها، mais هاد الريحه، هاد النوع ديال الريحة ما عنديش في ديك la petite collection اللي عندي. هاد الريحة ديال النقا قلت لكم فكرتني بديك Dior Addict. ايام كنت كنقرا كانت ma préférée، كانت ma préférée، واعرة كانت هذيك الريحة هي و La Vie est Belle. Mais هي حاجة و La Vie est Belle حاجه، هادو جوج رواح يكونوا ديك الساعة صافي كانوا غير هما بالنسبة ليا. وهذه genre ça m'a déclenché un souvenir، شي حاجة هكا زوينة وعندك مع هادي souvenirs زوينين، كتفكرك بشي وقيته زوينة كتبغي تاخدها، donc ما غاديش ننسى باش ناخذها قبل ما نمشي. Voilà. صافي هبط، تقدر تهبط، هبط ما غطيحش، غير هبط. لا خليك داير ليها، يلا سير. خصك تهبط تماك، سير بينا الدراري بغاو يدوزو، يلا. شوف راه واخا غطيح راه تماك ما كاين، ما غتقصحش. يلا زيد، يلا زيد الدراري موراك. Voilà صافي وصلتي دابا، غير هبط، غير هبط. Bravo bravo. انت هاد l'espace كاين هنا fire، واو كاين هنا شوفي ال beauty room. اجي اجي تلعب سامي، اجي تلعب مع اسا. شوف شوف les Lego، واو. شنو نشريو سامي؟ نشريو شنو نشريو؟ Ah, c'est le monsieur. شوف عافاك عافاك مسيو، بغيت banane. سلام مسيو، بغيت banane. هكا فلوس، هكا فلوس، ميرسي. شحال؟ شحال درهم؟ هكا فلوس، هكا فلوس، اعطيني بنانه. هم، شكرا. شنو هو؟ هذا كتمشي، هذه عرفتي شنو ديال شحال؟ على ديك الريحه، شمي هذه، شمي هذه. رشيتهم في موسى، قولي لي فين هي اللي جاتك احسن. شنو اخرى؟ هذيك الله كتشدك تعالى. دغيا. اختي، هذه الصباغه. شوفي الكريم، الريحه، شوية ديال الريحة كتبرك. وهذه؟ من برا. هذه كتنشف. هذه ديال الضفار. هانتي جوج، والله زواري مصيبن واري. هذه fard à paupières. هذا fard à joues. Fard à joues. السيشوار ما بقاش، مشى. هذه، هذا contouring. الصباغه هذه تا هذه ريحه واقيلا. هذا sunscreen. ها تا هذه ريحه، شوفيها. واو، خاصك شي كاس بحال هذا ديال les pompiers. مشيتي les pompiers؟ شفتو les pompiers؟ سامي، سير شوف les pompiers انت، شوف سامي، شوف. فين هو العكر؟ ما كاينش. لا. لا، ما يمكنش. شو ها الغلاقه ديالو واقيلا، شنو هذا؟ لو هذا. واقيلا هذا هو العكر ولا الصباغ هذا؟ شنو بغا نديرو في فمي؟ شنو بغيتي؟ عندنا كلشي سيدي، ما بقاش، ما بقاش. قالك وسكوك. وداك الشيء الاخر ما تاخذوش؟ ما كيعجبكش؟ Healthy food، خذ healthy food. انت غادي في بلاصة فين حياتكم العيشات وخديتي حاجة وحده اخرى بزاف. اش سامي، فين غادي غادي؟ ها كرة. اش؟ اجي لعب مع ازر. اش سامي، اجي لعب مع ازر. تفاحة هذه مالها سيدي؟ خمسة شي تفاحة خمسة. هما les champignons pour maman. Maman كيعجبها الشامبينيون. انا جاية. اش، انا نمشيو كاملين، انا نمشيو كاملين. خلينا نجمعوا الفلوس نسترزقوا الله وليداتك. هذاك موطارد تعجبك؟ راهي عاوتاني ال banane. انا بغيت banane. اجي سامي، اجي. يعجبوني banane راهو. سامي. سامي، اجي تكلم ماماك. اجي، ماما كتعيط لك. شت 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 شت. ما كنحبي شري شي وحده وحده من بحالها. شري 2 كيلو، 3 كيلو، صافي. يلا، جاتك 50 سنت. شحال ديال الفلوس؟ ارى واحد، ارى عليها واحد صغريته. هذا ديالي، اسمح لي وليدي، تهشرت. واحد 100 درهم بالعكس. ها ها ها. سامي، doucement doucement، بقى يتكلم عليه باش ما تدخلش. واه. سامي. واه. واه، طرح زوين هذا. La voiture est en panne. أنايا واقفة في وسط l'autoroute. Un problème. Heureusement جا صاحب سليمان هو اللي عتقنا. دابا غادي يطلعوها لل dépannage وهو غادي يوصلنا ب la voiture ديالو. شي 1h30 وانا واقفة هنا. عندي الزهر، la voiture ما عطاتنيش signal بانها طلعت ليها الحراره. Apparemment كان un problème في رادياتور، ما عطاتنيش حتى شي signal بانني خصني نوقف. وهذا غير كنضرب على داك l'aiguille ديال la température كنلقاه واصل لل maximum، وانا ما عمرني ما شفتها بحال هكاك. صافي، وانا يبان لي واحد البلاصة غنوقف، وانا نوقف ديك الساعه. Heureusement ديك البلاصة اللي وقفت فيها كان واحد الدراري en panne، وقف، هبط عندهم واحد البوليسي كان في القنطرة الفوق، هبط باش يقول لهم راه ما خصكمش توقفوا هنا ويشوفوا مالهم. يزيد منين لقاهم en panne بقى واقف معاهم. انا منين وقفت انا جا لعندي قال لي: ودي راه ما خصكش توقفي هنايا. قلت له: ودي راه ها شنو طرا ليا وشنو طرا ليا. Heureusement que لقيتهم. داك البوليسي اللي très gentil، كيبان زعما ولد الناس، يعاون باش يعاون، rien d'autre. والدراري الاخرين حتى هما كانوا vraiment gentils، بقاو هما اللي تيقلبوا ليا في الرادياتور. قال لي راه خصها الماء وهادي راه ناشفه. في الاول قالوا لي خصها غير تبرد وتمشي بها. من بعد لقاو بانها كتسيل من تحت. انا نجاوبو. Finalement عيطت لسليمان، عيطت لصاحبو، صاحبو جا عندي، هو دابا اللي فك لي هاد le problème. عيطنا l'assurance باش جا dépannage et دابا هو اللي غادي يوصلنا للقنيطره. Hello guys, day 2. مورا ديك الحريره ديال البارح finalement دخلنا بالليل معطلين، l'embouteillage زيدو زيد. Essentiel هو سالت القصة بخير وعلى خير. كان ممكن تكون فيها، ولكن منين خرجت بحال هكا c'est pas grave. En tout cas الطوموبيله راهي في الكراج، خاصني نشوف لها شي وقيت باش نديها لل mécanicien، mais ما كاينش الوقت. شتي كنا حلينا التيربو، حلينا كلشي. شتي. فين هي اللي كانت كتقطر؟ ها هي، ها هي، ها هي. شتي، صايبنا كلشي تما. جيب شي كاين ما كيبانش من هنا اسامه. بغيت نوريك من هنا ولكن جمعنا. صافي. صافي. كلشي ناضي. جيب لونجي نوريه ليها، صافي. اجي نقطع. يلا هاك قطع انت، قطع في le milieu. عندك الموس، دور الموس. Non, je vais pas. ولكن خصنا نقطعوها باش ناكلو حنا كاملين. L'intérieur زوين، فيه الكيك، خاصك تقطعها ضروري. Fais attention، دور الموس. 1, 3, 2, 1. يلا vas-y، واش تقطعها ولا لا؟ أنا شنو بغيتي دير لها دابا؟ أنا بغيت ناكل tout seul. Demain quand je serai حنا. avec. حنا ما ناكلوش معاك. Demain quand je serai avec. شنو هتشري ليا؟ Pas ton anniversaire. انا واحدة تشري ليا. هما حتى الموا. Des tulipes. Bon. Goût ديال أناناس كوكو. Goût ديال. يا يا كوكو جامبو، زيد دير بحال هكا. عندك تسلا. غاي. قسمك. Avec c'est mon gâteau anniversaire. Ouais. ولكن tu sais, le gâteau anniversaire on le partage ensemble، ماشي غير مول anniversaire كياكلو بوحدو. وهو ليش؟ ونحنا غنشربو ال jus بوحدو. انا je veux goûter le gâteau. دابا حنايا كاع ما ناكلو هادشي هذا. Pas comme ça. Allez. هانت شوف، غنقول لك غنقسموه sur deux، la moitié ديالك و la moitié غنقسموه انا وبابا، صافي؟ Allez, 1 2 3, vas-y, on va le diviser. Non. يلا كل هذا، كل هذا. Yeah. نقسموه، OK. هاد la partie الكبيرة ديالك، صافي، باش تشوف l'intérieur شنو فيه. واو، انت عندك ترتقى لينا. Attention. Rien. بوم. ماشي cake arc-en-ciel. Non، ماشي cake arc-en-ciel. انت كي تكون فيها شوكولا من الداخل، في praliné à l'intérieur. شو داك praliné؟ وهذاك ال caramel avec chocolat، un peu de fruits secs. Arrête. ها ديالك، ها ديالك، ما نقطعش لك ديالك، صافي. هذا ديالي، هذا ديال بابا، وهذا ديالك، صافي. Allez، mange. غنغنيو ولا ما نغنيوش؟ ما غنغنيوش. شنو نديرو؟ غني انت. Happy birthday، سنة حلوة يا جميل. Arrête. شنو نبقاو؟ دقيقة صمت. سنة حلوة يا أزار. 5 يلا، vas-y. 3 2. برافو. Le sang. Le son. Les bougies. On a commencé le vlog mercredi. Aujourd'hui، c'est samedi. كنشوف كيفاش بديت ال vlog وكيفاش مشى هادشي اللي طرا فيه. Finalement، une petite miniature ديال ce qui se passe dans la vie. Voilà, la vie، c'est comme ça. Des hauts, des bas, des moments de joie, des moments de tristesse, des drames. Parfois كيطراو لك شي drame، شي problème كبير ولا شي حاجة tellement ça te choque que ما عمرك ما كنتي كتخيل انك، فهمتي، ما تفكرش فيها ولو 1%. كتقول راه شي نهار غادي يطرى ليا بحال هكذا، ما كتجيش لك في البال. انت كتعيش على اساس انك النهارات ديالك كاملين يكونوا مزيانين، الحياة ديالك كاملة تكون مزيانه، غيطراو غير حوايج زوينين. Bon، ça، c'est un côté d'optimisme. Moi، je suis pour، لان الانسان ما يمكنش يبقى جالس يبقى يفكر، يقول وغدا راه غطرا ليا هادي، والسيمانه الجاية راه غطرا ليا هادي، من هنا شهر غادي نبكي. C'est pas possible. Il faut vivre كل حاجة en espérant le meilleur، mais ديما تنديرو فواحد القنت في راسنا مخبي، ما كنبقاوش نتفكروه كل مرة ولا كل نهار ولا هذا. Non، mais كنديرو واحد شويه، واحد ال réserve ديال شي نهار تقدر طرا شي حاجة tellement forte، tellement triste، tellement intense que ما نقدروا ما كان au début ما كان بحال ما كنتقبلوهاش، كتجينا قاصحه، كنقولوا علاش يطرى لي انا بحال هكذا؟ J'étais bien، tout allait bien. هاد les réactions هادو غير كيزيدو يتقلوا عليك، غير كيزيدو يخليو الامور تصعب عليك، لان كاين les actions، كاين les réactions. Les réactions ديالنا vis-à-vis les actions هي اللي كت accentuer داك l'ampleur ديال ديك l'action اولا كتنقصها. تقدر يطرا شي problème vraiment كبير، ولكن si tu arrives à gérer tes émotions في داك le moment اللي طرا فيه le problème، où tu commences à relativiser les choses، accepter la situation، تقلب على شنو ممكن يدار، شنو ممكن الحلول اللي كاينه et cetera، غادي تعاون راسك. اما الا كانت la réaction كتزيد ت concentrer على داكشي اللي طرا وتشوف علاش وتبقى تسول علاش طرا ليا دابا وتحزن وتبكي وهذا، غير كتصعب عليك المسائل. هذا ما كان un drame qui s'est passé لتسلا، parce que هاد les jours هادي ما كنتش قادرة نهضر فيه ولا نشرح ولا نقول ولا فيا ما نهضر. Ça m'a tétanisé، ça m'a mis hors de moi، j'étais trop triste. Tesla m'a fait beaucoup de peine. عرفتي داكشي اللي طرا c'était tellement intense. و le premier jour, la première nuit, ما بغاش يجيني النعاس. كنفكر غير le cerveau ديالي ما بغاش accepter هادشي اللي قلت لي. نقول لكم دابا au lieu d'accepter، صافي نتكونسونطراو مع الحاجة اللي نقدروا نديرو ون espérer يو le positif. بقى راسي مع كتعرفوا هاد القضية هادي كتجي surtout les parents par rapport leurs enfants. Et bah forcément, Tesla, c'est un petit peu voilà, c'est comme Azar, c'est comme mon enfant. كنحس بواحد la responsabilité كبيرة من الاتجاه ديالها. انا اللي اختاريت انني نربيها، انا اختاريت نجيبها تسكن معانا، elle n'a rien demandé. ف la responsabilité ديالي عليها كبيرة بزاف. خاصني نكابلها، خاصني ندير mon max نحضيها، خاصني نتهلا فيها، خاصو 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 خاصو. نهار طرا لها داك le problème اللي انا جاية لكم نقول لكم شنو طرا بالضبط، حسيت براسي قلت ما كانش خاص يطرا هكا، كان خاصني ندير un effort de plus، كان خاصني نرد بالي معاها plus، كان خاصني وكان خاصني وكان خاصني. كون درت هكا كون ما طراش ليها هكا، حيت tellement que بقى فيا الحال بزاف عليها، بقى فيا الحال بزاف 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 عليها مسكينه. ما حتى شي animal، حتى شي بنادم، حتى شي être humain، حتى واحد ما يستاهل نطرا ليه داك التكرفيصه. نهار كنت صورت لكم قلت لكم راه مشيت للموليز، مشينا للموليز، مشينا ناكلو تماك، سالينا قلنا غنديرو un tour au lieu باش نمشيو نيشان للدار، نديرو un tour كبير. منها تسلا تمشى لان مشات معنا غير الموليز وبقات غير جالسة تماك، donc ماشي خرجت تمشات. Sachant اني كنت déjà خرجتها قبل، ولكن قلت هما ما كيشبعوش من الخروج، donc مزيان ليها يعجبها الحال. فغنديرو واحد le tour كبير ونرجعوا للدار. كنا غاديين درنا واحد le trajet ديال اننا نمشيو حتى الجهة فين كيحطوا واحد les fruits، les fruits، ماشي les légumes، les fruits، ناخذوا ال fraises الا لقينا fraises وعاد نجيو. حتى وصلنا لنص الطريق وانا نقول لسليمان كنت صافي غير laisse tomber ال fraises، كنت باغا نديرو في ال lunch box، كنت صافي غير laisse tomber داك ال fraise، يلاه نمشيو. كان باغي يدوز هو مرجان ماركت، قلت له غندوزو مرجان ماركت وصافي نديرو ال tour من التحت ونرجعو للدار. هذه من الحاجات اللي كنت داك الليل اللي قلت لكم ما نعستش، طاح ليا ببالي كيقول لي راسي كون ما درت مشيتيش من هذاك ال trajet ما كانش غيطرى عليها هكاك، alors que هاد الحاجات هادو ما فيهمش كون كان. هذيك كون كان ملي كتكون جالس apaisé، كتفكر بعقلك بالوعي ديالك الكامل وكت analyser les choses correctement، ماشي ب les émotions ديالك، كتفهم بان ما كان كون كان ما كايناش، ما كاينش داكشي، ça passe pas comme ça، OK. ولكن ملي كتكون في واحد l'état de faiblesse, tu es tellement émotionnel, tu es triste, tu voilà، كتبقى ترجع لراسك وتبقى ت analyser كون درت هكا كاش غطرا هكا، كون درت هكا، كون غير درت هكا، كون غير درت، ça change rien, ça va rien changer, ça va rien changer. Et كتعذب في راسك. اي ديك الليلة انا كنت كنعذب في راسي، ما نكذبش عليكم. ما عليناش، مشينا صافي درنا annuler ولا باش نمشيو نيشان ونديرو هكا ونرجعو حتى لعند مالين ال dessert. مشينا غير هكا غندوزو بحال هكا. حنا غادي نهضر انا وسليمان، ما عرفتش اش كاس نهضرو، ازر كيتمشى قدامنا، تسلا هي غادا وكتوقف. واحد الوقت ما عرفتش كيفاش تطرا حتى تنسمعو الضربة ديال la voiture فرانات à sec، كنسمعو الغوات ديال تسلا. ملي كنجي كنشوف ما كتبانش ليا تسلا، كتبان ليا la voiture لي فرانات، وكيبانوا لي واحد الكلاب قاطعين الجهة الاخرى. Directement فهمت لان هي شافت الكلاب، لان يمكن تشوف الكلاب كتبغي تمشي لعندهم. شافت الكلاب وما هي ما كاين لا عندها لا chantier لا حتى شي حاجة، وغاتمشي لعندهم. هذيك الخرجه خرجت في ال chantier، الطوموبيله ديال بجات وضرباتها. Elle a eu un choc. انا داك اللقطة يمكن heureusement ما شفتش، حيت ديك يمكن ديك l'image اللي كنت شفتها كانت تبقى gravée عمري ما تبقى، ديما نبقى نحلم بها. لقيتوني هبطت من السطح. قلت لكم heureusement واش هذاك المنظر، لان انا عارفه غادي يبقى، مش غيبقى شبح، القطا شبح تبقى تابعني حياتي كامله. donc يمكن احسن من انني ما شفتهاش، mais هذاك الصوت ديالها وداك ال frein اللي شدت ديك la voiture كان اصلا كافي ووافي. ما عرفتش واش اللوم السيد اللي كان سايق ولا السيده. نقدر نلومو على ان ما وقفش au moins باش يشوف، ولا خاف اننا ما عرفتش شنو ممكن يكون دار ليه في راسو. المهم كنظن انا انسان عنده شي شوية ديال انسانيه، على الاقل يوقف يشوف ما عرفتش. L'essentiel هو ديك الساعة حتى دابا ما كنفكرش كاع فيه ولا كنحملو مسؤوليه، ولا كنقول راه هو زعما كنحملو المسؤولية بوحدو. Maybe كان يرد البال كتر، maybe ما كانش في امكانه يرد البال، maybe كان خاصو يمشي غير بشويه، لان de toutes les façons هذاك الشارع الناس كيتقطع، كاين دراري صغار. الانسان عاوتاني ماشي في شارع كبير اللي غادي يمشي بسرعه، حيت كان quand même غادي ب vitesse. ولكن تنظنش y a plus que ça à reprocher. زعما يمكن كيف ما كتب علينا حنا كتب عليه حتى هو. انا بعدا نكون في بلاصتو ما غيدينيش النعاس. Le fait ديال انك تضرب un animal في الزنقة راه بحال ضربتي بنادم، c'est la même chose. انا بالنسبة ليا l'effet c'est la même chose. ما عرفتش، بالنسبة ليا شي حاجة اللي خايبة بزاف طرا، تكون هكا غادي تضرب شي قطيطه ولا تضرب شي كلب في الزنقه، c'est atroce على النفسية ديال الانسان. الا كنتي كتحس بالحيوانات، اما الا كنتي منك عادي، je pense que ça te fera ni chaud ni froid. المهم هي مسكينه جبدات في بلاصتها وبقات كتغوت. انا ازار تقول لي تسلا تسلا ماتت، تسلا ماتت. هو ما شافش، هو سمع وفهم، سمع وفهم. كان داكشي كان كافي باش نفهمو، باش l'âge ديال الازار، فداك l'âge ديالو فهم بلا ما يشوف. وبالنسبة لي ضربات الطوموبيل راه مات. تقولي تسلا تسلا ماتت، تسلا ماتت. انا بقيت مركزه مع ازار، وسليمان مشى لعند تسلا. مركزه مع ازار، خفتو يتشوكا. واخا ازار عنده واحد la personnalité، عنده شوية شوية ديال je-m'en-foutisme، ماشي كاع je-m'en-foutisme، ولكن ماشي facilement كيتاثر، زعما ماشي sensible يتاثر. حتى كتجيني la personnalité ديالو بحال mon frère، بحال براء. هما ماشي ما كيتسوقوش، ولكن ما كيتاثروش زعما دغيا. تقدر مثلا الحاجة اللي نتايا تاثر فيك 100%، هما غتاثر فيهم غير 50% ولا 60%. بصراحة ماشي هي ماشي خايبه، لان au moins داك الشخص اللي كتكون عنده هاد النوع هاد ولا هاد ال trait هاد personnalité، بحال ça le protège من les chocs. زعما انا يتاثر فيا وخويا ما تاثرش فيه بنفس الطريقه. فازار j'ai l'impression que واخد هاد le trait هذا من براء، عنده نفس ال comportement، نفس la réaction منين كان صغير. Donc تا ازار دابا منين هو صغير وهو فيه هاد القضية هادي، ما كيتاثرش بزاف. Genre je pense كو كان لا قدر الله ان تيسلا طرات ليها شي حاجة grave، il sera pas زعما si choqué. ماشي حتى لديك الدرجة اللي تقدر تخاف عليه ان un enfant يتشوكا. ما عرفتش، انا كيجيني ازار داير بحال هكا. واخا هكاك، داك le moment ملي كيقول لي تسلا تسلا ماتت بحال هكا، كنقول ليه non، قلت ليه راه ما طرا لها والو، ما طرا كاين حتى حاجه. بقيت كندور هكا ومدرقاه، درت عنده مدرقاه، وانا راه علم بيا غير الله، انا غنسخف. انا ديك الساعة انا غنسخف لانه ما عرفتش شنو طرا لها. توقعت انها ça y est، c'est sa fin، توقعت vraiment انها غادي تموت، صافي c'est sa fin، صافي سالات، مشات تسلا مشات. بقيت هكا مدرقاه غادا به، سليمان مشى هزها، جايبها هكا في يديه. ما عرفناش ديك الساعة شنو طاري ليها، واش consciente، enfin هي راه كتشوف فينا وهكا و elle est choquée. ما عرفناش واش كتوجد لشي حاجة اخرى، واش كتوجد تولي inconsciente، واش توجد طرا لها شي حاجه. ما عرفناش. غادي تنزربو ونمشيو للدار. المهم مشينا للدار. المهم داك الوقت اللي كان شادها، كان شادها بواحد الطريقة اللي حيت ديك الساعة حنا ما عارفينش مالها، شنو فيها هذا. كانت ساقله و elle était choquée، زعما كانت، فهمتي، كتبان لك مصدومه. حنا كاملين مصدومين، mais هي مسكينه اللي جات فيها داكشي كامل. Une fois وصلنا للدار، دخل حطها، بقات كتغوت كتغوت كتغوت. انا ديك الساعة صافي les pires scénarios جاو ليا في راسي، les pires scénarios جاو ليا في راسي. صافي كتبان ليا مسكينه، ما عرفتش غطرا لها شي حاجه، غادي متباراليزا، ما تبقاش، صافي ما تبقاش تمشى comme elle était، صافي حياتها تبدلات. تبان ليا ديك اللقطه، هذا هو النهار، هذه هي اللقطه، هذه هي الساعة فين كتب على تسلا انها حياتها تبدل. عرفتي، تماك بقات فيا واحد الدرجة ما كتصورش. انا حملت راسي من المسؤوليه، كتقول انا اللي، désolée، كتقول انا اللي ربيت هذاك الحيوان، انا اللي مسؤولة عليه، انا اللي responsable، خاصني ندير mon max، خاصني ندير جهدي وكثر باش ما يطرى ليه حتى شي حاجة خايبه. تسلا هادشي اللي طرا ليها اليوم من قلة ال responsabilité. هادشي اللي كنت كنقول انا حتى لدابا، حتى طرا هادشي عاد كنقول راسي خاصني صافي ما بقاش ديك القضية ديال تكون غادا معايا وصافي وهي مورايا وانا غادا ومرة مرة نطلع عليها. Non، دابا عينيا في عينيها و la laisse ما تخرجش بلا la laisse. déjà انا je suis traumatisée دابا ان تسلا تخرج بلا ما نكون شاداها، بلا ما تكون دايرة la laisse ديالها. Ça m'a traumatisée انا. وهي ما عرفتش فوقاش تقدر انها تولي دايرة confiance في الخروج، وهذا فوقاش ينقص منها ويتحيد منها هاد ال choc هذا، je ne sais pas. Mais انا je suis choquée، je suis vraiment choquée. On a appelé le vétérinaire، كيسولنا واش ردات ما رداتش، المهم des questions بحال هكا. Donc على حساب ديك la petite consultation في التليفون، قالك صافي خليوها للصباح وجيبوها ليا، الا شفتو l'état ديالها ça dégrade ولا الا commencé à perdre conscience، ديك الساعة عيطوا ليا en urgence. Mais pour l'instant خليوها، ما ديبلاسيوها، ما تحطوها في شي بلاصة وحده وخليوها، ما تحركوها ما حتى شي حاجه، vu que ما كتغوتش en continu، c'est-à-dire الا جلسات وما تحركاتش ما كتبقاش تغوت، c'est-à-dire في une position راها ما فيهاش douleur، او لا elle arrive à gérer sa douleur بلا ما تكون intense. صباح جيبوها لي، effectivement ديرها ليه الغد لين، c'était vendredi، البارح في الصباح. المهم دخلها، شافها هي كيقيسها، كتبقى تغوت تغوت تغوت. بعداك ما خلاتوش كاع يقيسها، بشوية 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 باش خلاتو. دار ليها la radio. نخلي لكم هنايا الفوتو ديال la radio، راه كتبان داك le côté، la patte الاخرانية مكسله مجبده، donc عندها fracture تماك وعندها un choc، genre traumatisme في ال bassin ديالها. وشي ال bassin واخا ما مهرسش كيضرها اكثر ما كضرها رجليها اللي مهرسه، tellement que الضربة في ال bassin، الضربة زعما الجهد الكبير ديال ديك الضربة اللي خداتها في ال bassin، donc تيضرها بزاف. كانت بعداك ما من مورا l'accident ما دارت لا pipi لا caca لا بغات تاكل. شوية كان في الليل هكاك معطلة شربت واحد شي شوية ديال الماء، à part ça ما بغات لا تاكل لا تشرب. J'imagine ما بحال بنادم كيكون مريض، كيتضرب، كيتهرس، هذا ما كيبقاش عنده واش كاع عنده الشهية ولا l'envie ان الماء ما كيبغيش يشربو، c'est la même chose. Donc ملي مشات عند ال médecin دارت واحد pipi en jet، بحال كانت محصورة وما باغاش دير pipi، اولا بديك la douleur خافت دير pipi وتقصح، ما عرفتش. المهم دارت un pipi en jet، دارت فيه شوية ديال le sang في الاول، واحد الفيل ديال. قالك mais ça c'est normal après داك le choc، le traumatisme كطرا، faut juste surveiller من بعد les prochains pipis ما يكونش فيهم le sang، caca aussi. صافي، المهم مورا ما دار ليها الراديو بانت لي بانه heureusement ça nécessite pas de chirurgie، il peut faire la chirurgie، ولكن قالك هو de préférence ما ديروش ليها la chirurgie وخليها غير تقبلوها مزيان، c'est-à-dire ما تخليوهاش تتحرك بزاف، ما تنقلش، ما تطلعش الدروج، ما تطلعش فوق fauteuil، هذا ما تليميتا في واحد l'espace وتحرك vraiment ملي تبغي تمشي دير les besoins ديالها وترجع. خاصها واحد ال minimum واحد 25 حتى لشهر باش vraiment ترجع داك ال mouvement ديالها العادي، تمشى عادي وتبرا مزيان. Mais قالك الا مشات تنقزات في هاد la période هادي غادي تعاود à zéro، بحال مثلا دازت سيمانه وناضت تنقزات غادي تعاود بحال يلاه بدات كيتجبر ليها داك العظيمات اللي مهرسي ليها. Je pense غير واحد اللي مهرس لها. دار ليها تماك des piqûres ثلاثه، وحدين ديال la douleur، وحدين ديال anti-inflammatoire، يعطاها médicaments تشرب واحد الكيراس كتشربهم وصافي. اليوم احسن، كتبقى احسن من البارح، باقا ما كتقدرش تمشى تحط la patte ديالها مزيان، كدير effort باش تديبلاصا، دير pipi، ما كتبغيش تمشي لان ما قادراش تنوض. بعض المرات كتبدل غير la position، كتبقى تغوت غير بوحدها بلا ما يقيسها حتى شي واحد. Et كبغاو يفوجوا عليها شي شويه، comme tout à l'heure كنت في السطح كنطلعها في ال panier ديال النشير حيت ما عنديش كونه ديالها. ما عمرني ما تخيلت انها غادي تحتاجها، فما خديتهاش، ما شريتهاش، ما شفتش le besoin ليها. Donc دابا تنديرها في داك ال panier ديال النشر، مفرشه ليها واحد الكويشه ديالها وكنطلعها مرة مرة هكا واحد 3 د المرات في النهار للسطح، comme ça واخا غير تبدل الجو، غير تشوف الشميشه وتشوف الهواء وهذا وتنهبطو. Tellement elle s'est habituée rapidement لديك السليله، فيما كنشوف شوفنا هزيره كتبغي توقف، كنقربوها ليها، كنتكيوها وكنقربوها ليها ولي باش نهزوها ونحطوها، ديك الهزة ونحطها كتبقى تغوت. فلقينا الحل باننا نتكيوها وكنخليوها هي تبقى غادا شوية بشويه، زعما à sa guise، بحال هي عارفه كيفاش غتحرك باش ما تعقرش، لان ولات كتفهم شنو هما الحركات اللي ما خصهاش ديرهم باش ما تعقرش. Par contre حنا كنجيو نهزوها غالبا كتغوت، واخا كنهزوها غير من الفوق، mais بحال هذيك ملي كتجبد وديك la pression كتهبط على ال bassin كتعكر، donc تدخل راسها. كنهزوها في ال panier، عاوتاني كنهبطوها، تكو ال panier كتخرج راسها. صافي، هادشي اللي تنديرو. الماكلة كتاكل، ça va كتاكل. ولا توقعت انها ما تبغيش كاع تاكل، فتندير لها داكشي اللي كيعجبها. هي كيعجبها الدجاج طايب ديال الدار. كتفضلوا بزاف على كروكيت وكتفضلوا على les pâtes، كلشي عندها number 1 هو ال poulet طايب في الدار، كتحمق عليه. donc كنطيب لها في ال poulet chaque fois حيتاش كتاكلو ديك الساعة كنعطيها لها كتاكل. par contre كنعطيها كروكيت ما كتبغيش تاكلهم، pâté ما كتبغيش تاكلو، ما كتبغي تاكل حتى حاجة اخرى من غير الدجاج. فكطيب لها الدجاج، اللهم الدجاج كل نهار ولا ما تاكلش كاع. donc à surveiller، كنحاولوا ضروري يكون واحد فينا في الدار، sinon لا خرجنا كنخرجوها معنا في داك ال panier، كنهزوها في ال panier بحال فاش ديناها عند vétérinaire، درناها في ال panier وحطيناها في ال coffre ديال الطوموبيل. vous inquiétez pas، ال coffre كبير زعما aéré، ماشي coffre مخنوق ولا هذا. تماك c'est beaucoup plus à l'aise على انها تكون في ال coussin وتبقى تتحرك. اما في ال coffre كتبقى زعما محطوطة مزيان، غير le temps ديال ال trajet وصافي، si c'est nécessaire. اما si c'est pas nécessaire راه ما نخليوها في الدار. donc on va s'arranger au mieux باش ندوزو هاد la période هادي معاها، نكونوا معاها، واحد فينا يكون معاها في الدار، لانها كنحس بها tellement choquée، tellement triste que ما زعما ما تزيدونيش وتبقاو تخليوني بوحدي. تحس بها مستريسيا بزاف ملي بحال كتحس بك باغي تخرج ولا غتخرج وتخليها ولا هذا. كنجي غير كنجي مثلا نجلس غير هنا في la chambre، دابا هي تبعتني كتعرج باش تجي تجلس حدايا، هي دابا جالسة حدا رجليا، alors que مصايبه ليها بلاصة في الصالون زوينة مقاده تكون مرتاحة فيها. جيت انا دابا هنا غندير غير les soins ديالي. d'ailleurs من مورا l'accident، من نهار ما مشطت شعري، ما درت les soins ديالي، ما حتى شي حاجه، tellement que ما كانش كاع عندي كاع. اليوم يلاه تقديت شوية لان كنت درنا anniversaire ديال ادم، enfin anniversaire، درنا ليه حليوه، صايبت ليه السيدة كتصايب الحلوة حليوه وشبيعه وصورناه وصافي. كنا باغيين نمشيو نديرو مع بابا، ساعة ما لقيناش كيفاش نديرو، سليمان كان عنده الوقت محصور، donc قلنا زعما ما صافي ما كاين لاش، غنديرو ليه هو خاطرو صافي، زعما باش يحس براسو راه داير anniversaire، وشرينا ليه les cadeaux صافي. donc باش نتصور معاه قديت شي شوية وجهي، اما راه ما كنت دايرة حتى شي حاجه. دابا قلت لكم جيت باش ن démaquiller وندير شي شوية ديال ال skin care، شحال هادي ما درت. donc هادشي اللي كاين، هادشي اللي طرا. on verra، j'espère زعما كتحسن le plus tôt possible، تولي مزيانه le plus tôt possible، ترجع l'activité ديالها عادية le plus tôt possible، تنسى هادشي اللي طرا le plus tôt possible. j'espère ما تكونش الذاكرة ديالها مزيانه بزاف في هاد le point هذا، تنسى صافي، تنسى هادشي هذا. ça حجره على قلبي، وحق الله العظيم الا حجره على قلبي. باقا دابا كنقول غير ما طراش هادشي، والله الا باقا دابا كنقول كون غير ما طراش، كون غير ما طراش، كون راه بخير، كون راه عادي، ما كاين والو من هادشي. mais هادشي اللي طرا كاينش لينا نبدلوه و faire avec. وملي كنشوفو من ال côté positif كنقولو heureusement mais خرجت بحال هكا، كما كنقولو حنا بالدارجه، خرجت طريفه que منعت من la mort، منعت من انها تبقى paralysée حياتها، منعت من انها je sais pas moi تبقى كتعرج دائما، منعت من شي accident في la colonne vertébrale ديالها، شي حاجة de grave، منعت من un choc في les organes internes ديالها. بحال اللي قال le vétérinaire، c'est le plus dur هو ال choc في les organes internes وفي الراس، غالبا ما كيتعتقوش منه. غالبا مساكن les animaux اللي كيجيهم هاد النوع ديال les accidents كيموتوا. فمنعات من بزاف الحاجات. هذا هو le côté positif، بان فهمتي الباس تحد هنا، عرفتي ديك الله يحد الباس، الباس تحد هنايا. donc ملي كنشوفوها من le côté كنقولوا كان غادي تكون pire، كان غادي تكون شي drame، كان غادي تكون ما كانتش غادي تبقى، ما كانش غادي تكون هي. ملي كتشوف من هاد le côté دا كتقول الحمد لله منين دازت هكا، الحمد لله منين دازت هكا، heureusement. وحنا معاها، j'espère que دايرين اكثر من جهدنا، و j'espère يكون واصلها باننا حنا دايرين اكثر من جهدنا، parce que تسلا c'est un membre de famille. Mais يمكنش لينا، on n'est pas le genre اللي غادي نقولوا ايوا صافي c'est un chien ولا صافي اللي مكتب ليها غادي. Non، c'est limite بنتنا تسلا على واحد الازار، donc دايرين من جهتنا ومكثر من جهتنا pour elle. وبالنسبة لي انا هذا هو ال normal. شي حاجه من غير هكا تكون مربي un animal منين هو مزيان راه ça t'arrange، منين ما كيبقاش مزيان ومنين مثلا كطرا ليه شي حاجة ولا او tu l'abandonnes ولا ما كتبقاش قادر عليه وما كتبقاش قادر تقابلو ولا هذا، انا بالنسبة لي c'est quelque chose qui n'est pas normal ici de base. الا درتي بحال هكا، de base انت انسان ما خصش تكون مكلف un animal de compagnie. ما عندكش هذيك la responsabilité ديال un animal de compagnie. C'est dans le meilleur et dans le pire، donc faut voilà، full responsabilité. مكاينش غير منين يكون مزيان، غير حكا ناشط معايا، غير منين يكون كيلعب، غير ملي يكون هذا، ومنين مرض ولا منين هذا ما تقدرش تكلف فيه، كتولي ما عندكش ليه الوقت، كيطلع لك الدم حيت ولا متقل عليك. Donc écoutez les amis، انا ما نزيدش نطول عليكم اكثر من هكا. Je tenais vraiment à papoter avec vous في هاد la fin ديال هاد الفيديو، نشرح لكم الشطره، نبارطاجي معاكم الاحاسيس ديالي. Je trouve ça très très important نبارطاجيو هكا المشاعر ديالنا، شنو كنحسو، comme ça ملي كيكون واحد الانسان واحد اخر، واخا غير واحد، كيعيش نفس الحاجة في حالك ولا كيحس بنفس الطريقة اللي كتحس بها انت، ما كيبقاش يحس براسو بوحدو اللي عنده داكشي ولا بوحدو اللي كيدوز من une période اللي خايبة ولا بوحدو. Parfois كتسمع شي واحد شنو كيحس ولا شنو طرا ليه، كتقول واه هذا راه pire que ce qui s'est passé à moi، فهمتي؟ كتحس براسك انت راه بعدا ça va شويه، فيك الضو عليه. Donc ماشي باش تحس براسك احسن منه ولا هذا، ولكن كتفكرنا بان الحياة مرة ليك مرة عليك، مرة هو متقل عليه، مرة انت متقل عليك، مرة الاخر، مرة هذا، et c'est comme ça. ما كاين حتى شي واحد كيجيو غير les problèmes، ما كاين حتى شي واحد عايش غير la vie en rose، ça ما كاينش كاع. كاين des hauts et des bas عند كاع الناس. ملي كنبارطاجيو الزوين ونبارطاجيو الخايب dans le but ديال اننا نفكروا بعضياتنا بان راه rien n'est linéaire. غير caresse doucement، غير في راسها. Merci ازار، tu es gentille. ال genou ديالها؟ لا حبيبه، ما ينقصوهاش في le genou، ما نقيسوهاش في هنايا في le derrière ديالها، ما نقيسوهاش هنا. هاد la partie هادي تماك فين مضروبه، OK؟ Les fesses ديالها. يا les fesses ديالها حتى هي كيضروها. هذيك البلاصة سميتها le bassin. داك النهار شفناه، عرفتي le bassin هذا، هاد العظم اللي عندها، هاد l'os هذا اللي عندها، c'est le bassin هذا اللي لاصقه فيه les fesses اللور وزيدي القدام. داك لي بال داك هو كتخليني نلبس بونطالون. هو ال bassin هو اللي كيخلي البونطالون مشدود في بلاصتو. هادشي علاش حنا عندنا ال bassin، باش يشد لينا السروال. Ça va؟ C'était bien ton anniversaire aujourd'hui؟ عجبك le gâteau؟ عجبوك les cadeaux؟ Génial. Il y a tente. Une tente. يلا وسير جلس فيها. By the way، هي الريحة اللي خديت من موموسو اللي قلت لكم راه بغيت نرجع لها، ما رجعتش ليها، نبغى نحلم بها. هي هادي سميتها Obsession. perfume، ولكن المشكلة Obsession ما مكتوبه، الا كانت l'anglais هذه راه غلطه، ما عرفتش، يمكن المهم ما مكتوباش مزيان. اه. Les fraises racées. اه، كاع les fraises racées، tu peux les prendre كلهم. غناكل في الدار. D'accord، OK. الغلط وهو هاد ديال اللي كاينه هنا، normalement ما كايناش obsession، ما كتكونش TSSION perfume. لماذا هذا الغلط؟ ما عرفتش، ما خصوش يكون. ما عليناش، المهم سميتها Obsession perfume pink، c'est tout. موموسو au début ملي كتشموها كيجيكم ريحه florale، وانا je suis pas trop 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 genre floral. فيها واحد le côté ديال ال rose، les fruits، les fleurs roses، داك le côté floral ما عنديش معاه بزاف. ما كيجينيش شي ريحه زوينة كانها تكون بارفان ولا eau de toilette. D'ailleurs هذا راه eau de parfum، mais l'évolution ديالها زوينه، rien à voir مع داكشي اللي كتشموه في الاول، rien à voir vraiment. Ça se transforme الريحة النقا، الريحة ديال plus fleur blanche que fleur rose rouge، et c'est agréable. ما كتبقاش لاصقه بزاف، mais عجبتني بزاف، sincèrement عجبتني بزاف. ما نشريها، ما كنتش نشريها من ديك الشمه الاولى، mais منين مشيت وهكا وبردات وبقيت كنشمها، vraiment حمقاتني، قلت غادي نرجع. و d'ailleurs j'ai influencé ma copine، حتى هي خداتها، حتى هي عجباتها و قالت نفس la remarque عليها، حتى هي قالت لي فيها ريحه ديال النقا. Donc تاكدت بان صافي الريحة ديال النقا هي اللي كتشم. Je sais pas علاش هاد شي ما كيتشمش مزيان، واش غير هادي ولا. المهم pour son prix مزيانه، دايرة 119 درهم. D'ailleurs ها هو ال packaging ديالها، ما لحقتوش justement باش نوريه لكم. كتجي هكا rose، هما حاطينها مع les parfums ديال موموسو، الا كنتو بغيتو زعما تاخدوها. Bon les amis، c'est la fin ديال هذا ال vlog هذا. J'espère que les prochains vlogs يكون فيهم حاجات زوينين، partage معكم حاجات زوينين، vibe زوينه، ونقول لكم تسلا برات ورجعت كتمشى بحال اللي كانت وما بقاتش choquée. بصراحة هذا هو احسن خبر نقدر نبارطاجيه معكم voilà في les prochains vlogs. J'espère vraiment le plus tôt possible تحسن الحالة ديالها. Et voilà، كما كنقول لكم دائما، le vlog reste un vlog. Ce qui se passe، on le contrôle pas. On prépare pas un vlog، on prépare pas ce qui va être partagé un vlog. Vlogger ses journées، c'est ça. Ce qui se passe la journée، c'est ça. Donc comme on dit، الله يحد الباس، كنتمناو يجيو الحاجات مزيانين. D'ailleurs راه la voiture تصايبات اليوم finally، يومين وهي عند ال mécanicien، لقى فيها un grand problème، داكشي علاش دارت ليا داك الحالة ديك لبرا. دابا راه صايبه، حتى عندنا واحد 1000 درهم presque، واحد 1000 اخرى عند ال vétérinaire. جيت مع البداية ديال الشهر، بزاف د اللعيبات كيتخلصوا، المدرسه، ياسي خرج منا une bonne somme في هاد اليومين، ال3 ايامات. Mais bon، c'est pas grave. ما بقيتش عاقلة على شكون قال لي هاد الجملة هادي، mais دائما كنتفكرها: المشاكل اللي كيتحلوا بالفلوس ماشي مشاكل، مشاكل اللي كيتحلوا بالفلوس ماشي مشاكل. Genre اي حاجة كتصفيها، خصك غير تصفيها، خصك غير الفلوس وتصفى، راه ça passe، راه دايزه، راه ماشي مشكل. المشكل le vrai problème هو اللي ما عندكش باش تحلو، ما واخا تخلص عليه الفلوس وما يتحلش. Donc المشكل ديال الطوموبيل ماشي مشكل، المشكل ديال تسلا مشكل، واخا خلصنا عليها الفلوس ما يمكننا نزيدو نخلصو فلوس اكثر من هكا، ولكن ما فهمتي ما رجعتش هي كيما كانت ديك الساعة ولا تحليها المشكل ديال هذيك الساعه. Voyez la différence؟ Donc بقاو تفكروا هاد الجملة هادي من تحسوا براسكم. باش تنقصوا عليكم واحد المشاكل، فهمتي؟ مزاحمين، خليو غير المشاكل اللي ما قادرينش كيفاش تديروا شي حاجة باش تحلوهم. مشاكل اللي خلص دير هذه، صافي، حيد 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 انت. Donc يا les amis، ما نزيدش نطول عليكم اكثر من هكا. انا غادي نخليكم، نتلاقاو très très prochainement في nouvelle vidéo. Bye.